Mission Impossible مع برهان. 8:11 بالضبط على IFM في émission Impossible. رجعنا لكم باش نحكيو على الوكالة الوطنية لحماية المحيط. الوكالة الوطنية لحماية المحيط ANPE تحتفل باليوم العالمي للأوزون اللي يكون نهار 16 سبتمبر، واللي تساهم في مقاومة التلوث وحماية الموارد الطبيعية من أي استغلال مفرط بهدف المحافظة على صحة المواطن واستدامة الموارد، وهذا بالاعتماد على المعاهدات الدولية اللي صادقت عليها بلادنا واللي تطابق مع التشريع التونسي عن طريق رصد وضعية البيئة، الوقاية من التلوث، فرض دراسات تأثر على المحيط، المعالجة بإبرام عقود برامج للحد من التلوث وغيره من المهام. الوكالة الوطنية للمحيط بالمناسبة هذه مسابقة تشاركوا فيها معنا وتكلمونا على 31 380 ألف، نعاود 31 380 ألف، وتجاوبوا على سؤال اليوم اللي هو ما هو صنف الأشعة، شنو هو صنف الأشعة اللي تمنع طبقة الأوزون وصولها إلى سطح الأرض. وادخلوا على page فيسبوك ANPE الوكالة الوطنية لحماية المحيط وين تلقاو الإجابة الصحيحة. تكلمونا واللي باش يكلمنا الربح مضمون معانا 100 دينار كاش. يلا تبقاو في الصباح بالطبيعة باش تعرفوا على فقراتنا. فقرة قارة إن شاء الله باش تكون معانا كل الوقت هذايا اللي هو ابتسامة ال FM. تعرفوا les FM اصلها شنو هي؟ اذاعة الابتسامة. اذا باش تكون عندنا ابتسامة الصباحية اللي نختاروا فيها extrait من الاعمال الكبيرة اللي رافقتنا تقريبا اطفالا شيوخا كهولا الى غير ذلك. اي نسمعوا ال extrait هذايا تو نعرفوا منين خديناه. Émission Impossible. لقد قمنا بالثورة من اجلكم وفي سبيلكم، ولن نتعاطى مع ما كان تريد ولا كده. الزعيم عادل إمام في مسرحية الزعيم. يلا ما نعرفش يا اخي ال extrait هذاك هو ال extrait قصير ياسر، هذاك هو خليل، هذا teaser، هذا فما sabotage، هذا teaser، هذا teaser يا خال. شنو يا خال؟ كيف دقيقتين ونص راهو فيه كيفاه؟ بريان انا نقول ثبت شكون مدير ديوانك. لا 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 لا, لا يبدو فما ايدي خفيه لعبت المرة هذه. اي حضرونا في انتظار ذلك. خلينا نواصلوا الحديث اللي كنا قطعناه قبل الاخبار تقريبا، وتحدثنا فيه على انتخابات عماده المحامين. نجيب الجزيري كواليس من انتصر سياسيا بصعود العميد المزيو لعماده المحامين. البارح الانتصار السياسي للرئيس قيس سعيد، لانه حاتم مزيو هو كاتب عام الهيئة الوطني للمحامين، وهو مشارك في الحوار الوطني، ومشارك في الخطى اللي عملها العميد ابراهيم بودرباله ودعموا ال 25 جويلية. وديما المحامين الى جاي عرفناهم عبر التاريخ الى جانب الشعب التونسي والى جانب قضايا العادلة. البارح الانتخابات في الهيئة الوطنية للمحامين صارت فيها غرايب وعجايب. اللي هما واكتشفنا ومرة أخرى الراو غدرة الإسلام السياسي، وكي نقولوا غدارة البارح بين بالكشف. اش صار يا برهان؟ اللي عمله محمد الهادفي مع الإسلاميين من بعد 25 جويلية. محمد الهادفي اللي هو رئيس فرع تونس وتقدم لانتخابات العمادة في الدور الأولاني. اللي عمله محمد الهادفي ما عملوش رجل الغنوشي مع الإسلاميين، غدروه وما عطوش الأصوات. لشكون عطوه الإسلاميين البارح الأصوات؟ ابو بكر بن ثابت. شنو ال couleur السياسي ابو بكر بن ثابت؟ اقرب ومدعوم من حركة الشعب. حوس تفهم بربي فهم. سي بكر بن ثابت قومي؟ فكريا قومي، انتمائيا قريب برشا من حركة الشعب. المجموعة اللي تعمل له في الحملة هي مجموعات حركة الشعب. اذا يعني حصل البارح تحالف في ال tour الاولاني ما بين النهضة وحركه الشعب. ال tour الثاني شوله عطاو لسي بو بكر بن ثابت. ال tour الثاني شوله سي برهان. ايوه النهضة، حركة الشعب، وائتلاف الكرامة، واليمين المتطرف في المحامين عطوا لسي بو بكر بن ثابت. ايوه. ضد شكون؟ ايوه، ضد حاتم مزيد. شكون اللي الاطراف السياسية اللي دعمته؟ شكون الاطراف اللي دعمته؟ هما جزء كبير تقريبا 80% من الخلية تاع التجمع قبل، ولجنه الدفاع على الشهيدين شكري بالعيد والحاج محمد الابراهيمي. هذا التحالف اللي طلع حاتم مزيد، يعني تحالف يساري تجمعي هو اللي طلع سي حاتم المزيود حسب ما تقول انت، اللي هذا حسب الوقائع، ضد التحالف جمع حركة الشعب بحركة النهضة بائتلاف الكرامة وغيرهم اللي دعم سي بوبكر بالثابت في ال deuxième tour. في ال deuxième tour. ايوه. هذه النتائج كيفاش تتقرا برهان البارح في المحاماة؟ المحاماة حسموا في الاسلام السياسي. هي هزيمة تعتبرها بالطبيعة هزيمة الاسلاميين في المحاماة. بالطبيعة البارح هم قيادات حركة النهضة اللي تروح في التلفز هبطت بالبوا ضد حاتم مزيد. لكن المحامين مرة اخرى كما طلعوا قبل العميد بودرباله وكما قبل طلعوا عمر المحرز ضد الاسلاميين، البارحة طلع حاتم مزيد. لهنا باش الناس تعرف، وقتها قلناها في عديد المنابر برهان، راهو صناع الخوانجيه اخطر من الخوانجيه، وهاو باللي تعاملوا معاه. تقصد معناتها هاوش اللي نقصد، معناتها الغدره عند الاسلام السياسي، وعلى ذاك الشعب التونسي حاسبهم، وعلى ذاك الشعب التونسي عاقبهم. شنو غدره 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 غدره؟ ما هو يا اخي سواء تحالفوا مع محمد الهادي او تحالفوا مع ابو بكر بالثابت، شنو هاو شنو نشوف فيها الغدره؟ هاو شنو محمد الهادفي في نور الدين البحيري في الاقامة الجبرية، في اعتصام سعادة العكرمي في دار المحامي، حتى ابو بكر بن ثابت في علاقته وعدائه لابراهيم بودرباله. محمد الهادفي معروفة رئيس فرع تونس ضد توجهات عميد نجيب. مع التذكير لابو بكر بن ثابت عمره ما كان عدو النهضة، راهو باش نكونوا واضحين معناها non plus ما حركة الشعب شنو؟ لا انا يظهر لي من كلامك، لا تسمح لي ملاحظة بركة، تنسيب نوعا ما للون السياسي نتاع المحامين كيما نسبوا نوعا ما اللون السياسي نتاع القضاة. هذا ما يعنيش كيفاش نقولوا، مش باش نقول لك ام البويه، اما راهو المحامين حتى كاشخاص كيما القضاة كاشخاص عندهم انتماء اكثر كيفاش يقولوا corporatiste، يمشي مع المصلحة قطاعي que سياسي بأتم معنى الكلمة. يعني فما مبالغه في التوصيف السياسي. انا يظهر لي فما مبالغه، يظهر لي فما مبالغه. هيكل مكي ونصنف عمرو السعداوي اللي حاضر بجنبه، هو هيكل مكي يا نجيب، هو هيكل مكي كان تسأله هو ممكن يعرفش روحه وين مصنف. على الاقل خلينا معلومة، ما يصيرش معلومة صغيرة. هيكل كان حاضر في الكواليس، اي في الكواليس انشط لفائدة ابو بكر بن ثابت. هيكل المكي فات عمرو السعداوي اللي حاضر يعني نور الدين البحيري وهيكل المكي عملوا الدعاية لفائدة ابو بكر بن ثابت، اللي عملوا الدعاية لفائدة ابو بكر، وهذه من المفارقات في البلاد في تونس. واضح. يلا مع اشخاص مدام البحيري السعيدة كان عندها شعبية عند المحامين، وانا هذا عشته. ساعات حاجة المخ ما يقبلهاش، معناها اكبر اعداء الاسلاميين لا السلطة تهرس. يلا علاش؟ خاطر المحامين كيما القضاة راهو c'est une corporation يعاونوا بعضهم. عاودناها l'info trafic يستنى فينا من بكري. العفو على التاخير. يلا شيماء. انتم تسمعوا في émission impossible مع برهان بسيس على IFM احلى راديو. يلا ظهر لي الابتسامة جهزت اخيرا، هذيك اللي كانت لا غلطه تقنية لا شيء، قالوا لي هذيك اسلوب في الدعاية والتشويق. يلا خلينا نبتسموا توا شوية مع الزعيم عادل امام. Émission impossible. أيها واسمهم إيه عشان نسيت أنا؟ الشعب. أيها الشعب لقد قمنا اسمها اللي احنا قمنا بيها؟ الثورة. لقد قمنا بالثورة من أجلكم وفي سبيلكم، ولم نتعاطى مع ما كان تريد كده. نحن لن نتفتت ولن الإمبريالية التوسعية، ثورة والشعب والجميلة عريضة، إمبريالية التوسعية، توسعية من التوسع والإمبريالية من الأنبرة، ولكننا بالمرصاد لك الثورة والشعب والجميلة عريضة، إمبريالية التوسعية، توسعية من التوسع والإمبريالية من الأنبرة. هناك بعض الأشخاص يشمبروا لنا، نحن لن نقبل أي شمبرة بأي حال من الأحوال. من يشمر لنا نشمر له، نحن سنتذشمبر من قديم الزمان، ولكننا بالمرصاد نحن ثورة الشعب نميل عريضة إمبريالية تسعية من التوسع والإمبريالية من الأمبرة. الشعب لابد أن يكون فقير، الفقراء يدخلون الجنة. من يريد أن يعيش سعيدا فليموت، ولكننا بالمرصاد نحن الثورة والشعب جميل عريضة. لماذا قمنا بالثورة؟ أنا لا أعلم لماذا قمنا بالثورة، أنا كنت في الحمام ساعتها، ولكننا بالمرصاد من أجل الثورة والشعب جميل عريضة إمبريالية توسيع من التوسع الإمبريالية من الأنبرة. والسلام عليكم ورحمة الله. Émission impossible. يلا هذا كان عادل امام في مسرحية الزعيم، je dis bien مسرحية الزعيم اللي اثارت لقط برشا وقتها. قيل انه كتبت وفي مخيلته العقيد الراحل معمر القذافي، يبدو انه العقيد بلغ الرئيس مبارك يعني امتعاضه من الحكاية هذه. تو نزيدوا نتاكدوا منها الحكاية هذه وقت اللي نحلوا البحث التاريخي سي عبد الستار في الحكاية هذه. ما يلزمنا قيد، يلزمها قيد. ان شاء الله الاختيار يكون ما عندوش خلفية سي عبد الستار. برا تو ها تحقيق، ها بدا التحقيق الامني. خلفية هذاك ما يعرفش 50 سنة اخرين نقول لك. بدا التحقيق الامني. نحب تعليق سريع غفران وزياد في ثواني، حبيتوا تعقبوا على قصة الانتخاب العميد رغم اللي توا جينا الاخبار. توا مثلا الصديق الحبيب بوعجيله مازال كي كتب تدوينه يحتفي بحاتم المزيو، يقول هذا انتصار للحركة الديمقراطية، هذا انتصار لانصار الحريات، هذا انتصار للناس اللي كانت موجودة في 2011، بما يفند كلامك يا سي نجيب. هذا انتصار، انا مع كلام حبيب بوعجيله. ابراهيم بودربالة كان انتصار الحريات للحركة الديمقراطية. هكا وضاعت الامور وتميعت الحكايات. وين تو زياد الهاني كان يقول لك ابراهيم بودربالة الله غالب مشى مع الخيارات اللي كان فيها مس من الحريات، وانت تقول لي حتى سي ابراهيم بودربالة. ابراهيم بودربالة هو انتصر للشعب التونسي ويعطيه الصح. هكا بارك الله فيك. الناس ترد عليك قالوا لك يا سي نجيب ما تحاولش تسطو على الصفات بتاع العباد، تحب تحط العميد الجديد بتاع المحامين في جيبك وتعتبره انتصار للتوجه بتاع لا حتى مزيو يصرحوا شو يقول في عند المحامين وعند يقول لك انا مرشح الرئيس قيس سعيد. انت متاكد على متاكد منها؟ شكون معاه؟ راهو اللي معاه الرحل على ضمانتك، على ضمانتك قال في الكواليس. باهي تو نجي حبيب بوعجيله معاه. ها ورجع donc لا donc لا يعطيني غفران. donc جبهة الانقاذ معاه. اعطيني غفران، اعطيني غفران. انا نحب نعقب فيما يخص تعطل الحركة القضائية، نحب نتفاعل مع مراد. انا نرى فما معطى مهم جدا اللي هو ال timing. نحن مستانسين يعني كما عمناول وقبلوا انه الحركة القضائية تصير في منتصف شهر اوت، يعني ما بين العطلة القضائية وما بين السنة القضائية الجديدة. وبالرغم المجلس الأعلى المؤقت للقضاء يعتبر قام بواجبه نهار 5 سبتمبر وقدم القائمة للرئيس، أنا نعتبر صحيح فما تأخر، ولكن النجم نقولوا يمكن قاعدوا ينتظروا في القرار نتاع المحكمة الإدارية. وأنا رأي أنه كانت تصير بالحق الحركة القضائية تو باش تصير يعني ظلم كبير للقضاة، يعني quelque soit يعني القضاة يعني اللي ما همش مشمولين يعني في العزل، على خاطر هما بالاساس هما عباد كيفنا كيفهم، يعني عندهم عائلات وينجم ياثر فيهم يعني قرارات نتاع النقل والكل. و juste نحب نجاوب نجيب على حاجة، هو قال المحكمة الادارية يعني ما حقهاش اخذت يعني اخذت طعن نتاع ال 50 قاضي، ولكن راهو المحكمة الادارية اعتمدت تاويل ضيق للنص القاضي بالعزل، واللي هو قال يعني انه اللي عندهم تتبعات جزائيه، يعني اللي ثارت ضدهم قضايا جزائيه هما اللي ما يشملهمش. واضح غفران، باقي راهي معركة فيها برشا تعقيدات. لا ما عندهمش، فما كان البي ولكن ما ثارتش يعني لا مش صحيح. خليونا نقدموا شوية. البي هز يده يحب يحكي في السياسة قبل الاخبار. لا في نحكي في التاريخ. انا حبيت نذكر انه اول عميد محامي تونسي سنة 47 هو سيد مصطفى الكعاك، وكيف خلط بانتريك بوليتيك. سي مصطفى الكعاك كيف هذا تخلط كيف يعني فما كنا كان يحكوا كيف تحالف تبعكم ولا تبعنا؟ سيدك مصطفى تبعكم ولا تبعنا؟ سيدي مصطفى الكعاك عام 47 تبع البيات ولا تبع الشعب؟ كنا الشعب يا اخي، كنا الشعب. معناه جمهوري ولا ملكي؟ كان وزير اكبر لدى جلاله البي. donc مش جمهوري. صار ولد عمك لنقا. اي نعم اي نعم. يلا هيا خليني تو نمشي الاخبار مع سلمى هلال. 38 دقيقة بتوقيت تونس وضواحيها، vrai faux de l'info مع أريج الحمروني. ردوا بالكم تقولوا الفقرة هذه كانت مع ملاك بكاري، ملاك بكاري ما عندها حتى دخل في الموضوع هذايا، ما عندهاش الحق. طلبنا أنه نحيوها الصباح وأنه نقولوا لها يعطيك الصحة على الخدمة اللي عملتها شهرين كاملين، خاطر في نهاية الأمر شنو الإبداع vrai faux de l'info بربي عبد الستار، شنو هي الحكاية باش تقول لنا بربي يذكرونا. بالطبيعة ملوكة يعطيك الصحة، خذينا عليك المشعل. العنوان هذايا متاعك مش فقط في فقرتك في برنامجك اللي أمن طيلة شهرين كاملين من الصيف بكل امتياز كعادتك متفوقة ومتألقة، سواء في ال passage متاعك في الراديو أو في رجوعك التلفزي اللي تأمنوا اليوم على قناة التاسعة نهار 12 سبتمبر. تحية ليك ملاك بكاري. خذينا لك أريج اللي هي طبعا خدمتوا مع بعضكم وبرا، خليني نقول اكتشاف من اكتشافاتك. يلا أريج في ال vrai ou faux. صباح الخير، مرحبا بكافة مستمعي إذاعة IFM في le vrai faux de l'info الأولى في l'émission impossible، ونجدد تحياتي للعزيزة ملاك بكيري. donc اليوم باش نحكيو على خبر دار برشا، على أساس أنه مدير سابق في الكنام توفى في عملية حرقة غير نظامية قبالة سواحل الشابة. مانيش باش نطول برشا، معنا السيد مصطفى عبد الكبير رئيس المرصد التونسي لحقوق الإنسان باش نفهموا من عنده أكثر شنو الصحيح من الغلط في الخبر اللي دار. ألو صباح الخير سي مصطفى. بخير وصباح الخير لكل مشاهدي والمستمعين وكل العاملات والعاملين بهذه المؤسسة. شكرا لك سي مصطفى. سي مصطفى لو توضح لنا الخبر اللي دار انه مدير سابق بالكنام اللي هو السيد عبد الله المستوري الله يرحمه اصيل منطقة جبنيانه، لو توضح لنا شنو الصحيح بالضبط وشنو الغلط في الخبر اللي سمعناه. هو ماهوش مدير، هو موظف، هو عنده بطبيعة الحال في التصنيف الوظيفي يعني titre مدير، لكن هو ماهوش من يتحمل المسؤولية في الواحد، وهو جانب اخر وظيفة غير مباشر، عنده اكثر من سنة، عنده موقوف على العمل، محال على التحقيقات اللي بطبيعة الحال اشكال في ادارة الكلام. السيد بطبيعة الحال عمره 45 و 46 سنة، عنده فترة طويلة هو موقف على العمل، يعيش وضع صعب خاصة النادي وكذلك وضع اجتماعي كيف على المستوى المهني. ركب البحر كيف ما أي تونسي يعيش. اليوم المشكلة احنا ولينا نشوفوا في موظفين يغادروا، يعني تشوفوا نسبة كبيرة انه ولينا نشوف فيهم حتى مباشرين العمل، فما بالك هذايا موقوف عن العمل وما عندوش جرايه وايضا عنده تتبعات. يعني توفى في المركب نتاع اللي فيه 37 قبالة مدينة الشابة، كان خرج من جبنيانة هذايا، بين جبنيانة والعامرة كان خرج البابور هذايا. تعرفوا انه خلف لوعة كبيرة في جبنيانة ولوعة كبيرة زادة في العامرة، باعتبار انه الاعداد كانت كبيرة والى الان عندنا 12 مازالوا مفقودين. يعني فالشيء اللي لازمنا نوضحوه في السيد هذايا المرحوم الله يرحمه، هو ركب البحر كأي واحد سدد به العفاق، ولكن نحب نوصفه انه هو ما هواش مدير مباشر. واضح سي مصطفى، شكرا ليك على كل هذه التوضيحات. الله يرحمه، هو يعني كما كنت انت تقول هو كان موظف سابق وليس مدير كما الخبر اللي دار، donc شكرا ليك على كل هذه التوضيحات سي مصطفى. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة سي مصطفى، يعطيك الصحة أريج. في نهاية الأمر الخبر هذا مانيش عارفه يعني vrai ou faux صحيح ولا غلط في الآخر. يعني المشكلة احنا مدير في الكنام، مدير فرع الكنام، على اساس مدير فرع الكنام جبنيانة، تبين انه ماهوش مدير هو موظف، لكن هذا بيقلل حتى شيء. معناها المصيبة مصيبة حقيقية. شنو هو مباشر ولا مش مباشر؟ عمره 45 سنة ياخذ البحر ويمشي كيما كل عام. الاستاذ ولا نقاش حولها مباشرة ولا مش مباشرة، عندها الاستاذيه راهي مش معناها استاذه، ما نجموش. ليه هذه مصايب كبيرة. يعني حان الوقت، حان الوقت يا سي عبد الستار. اليوم نسمع في الاحصائيات تاع الحرس الوطني قال لك هذا الاحباط تاع العمليات، احباط عمليات حوالي البارح، ليلة البارح فقط حوالي 12 عملية نتاع حرقه، هذه احباطها. خلي عاد اللي نجحت في انها تتجاوز، يحكيوا على 12,000 في الصيفه هذه فقط يا زياد. يعني عملية تدفق غير مسبوقة تقريبا. تذكرنا بالاجواء نتاع 2011 وقت التدفق الكبير اللي عرفته البلاد في الهجرة السرية، ومع تسجيل نسبه ضحايا قاعدة ماشيين في صمت، راهي كوارث اخرها 13 جثة راهو تم انتشالها في العملية الاخرى نتاع الشابة، وبمختلف الاصناف والاعمار. ربي بقي الستر على بلادنا. في سيدي عمر بوحجله برهان 10 جيران بجنب بعضهم، معناتها عندها تقريبا 4 ايام، معناتها مدينة حزينة. بالضبط. مدينة حزينة على وليداتها، ومن المنبر هذا تكون فرصة. راهو فما مش حل اوروبا باش تلقوا فيها الدنيا وباش تلقوا فيها الحياة. ري تونس شوية ceinture، صحيح المسالة صعيبة وكذا، اما بالحق راهو مش حل زاد باش مش حل. مش حل. انا خايف يا نجيب قاعدين نقولوا في n'importe quoi ونعملوا في سيولة لغوية، عباد في بوحجله وعباد في بومرداس وعباد في كل نقاط من تونس، باش نقنعوهم نقول لهم بربي الامور تتسنطر واقعدوا لهنا وراهي مش حل. هاهم يشوفوا في العباد اللي مشات لغاديكا، فيهم شكون اللي نجح صحيح، فيهم شكون اللي فشل، فيهم شكون اللي فقد حياته، لكن للاسف الامل بالنسبة لهم ديما يبقى في اوروبا. مادام نحن في تونس ما نجمناش نخليو العباد تسترجع الامل في غدوه، وهذه هي مشكلة الناس اللي بيدها القرار. مراد. هو شوف ساعة مثالش، خلينا نحطوا الامور في اطار اللي خليني نشكر اريج بارك الله فيها. اريج اذا كانت تحب تعلق في الموضوع هذايا ولا لا؟ ما نعلقش الحقيقة، ماهيش اول مرة نديولوا يعني ونحكيو على اخبار حرقه كما قاعد تقول نسب يعني وليت مفزعه على الاخر، وكيف كيف النقاش ماهوش حول مدير او موظف او حتى مواطن عادي، ولكن نحن حبينا نوضحوا انه هو ليس مدير وموظف في دقه الخبر. بالضبط. هو دقه الخبر مهم، علاش؟ لأنه فما نوع من القناعة كانت موجودة حتى 3-4 سنين التالي، وأنه من يقرر قرار شخصي أن يغامر ويركب البحر أو يركب بوابة الموت، سميوها كما تحبوا، لازم يكون في وضعية اجتماعية تعبة ياسر وميزر وكل. اليوم المنظومة هذه أو التفكير هذا قاعد يظهر كانوا غلط، يعني أنه فما ناس قاعدة تحرق، ما نحبش برشا الكلمة هنا، تحرق حتى لما تكون وضعيتها الاجتماعية ماهيش بكل التعاسة هذه. المسألة هذه معقدة. أول حاجة نحطه في بالنا راهو ديما الأرقام عالية في أوت وفي سبتمبر، هذوما أشهر الحرق، ما نبروش، ولكن ال période هذه طلعت صحيح ولا. أنا راهو أنه الحكاية هذه معقدة وما نجموش نفهموها من باب تونسي تونسي، نجمو يكون عندنا ملامات العالم الكل على النظام الحالي وعلى قيس سعيد وعلى اختياراته وتوجهاته، لكن ظاهر هذه كانت موجودة وقت بن علي. هذاك عليه علاش رؤساء الحكومات ورؤساء الجمهورية في افريقيا الكل عندهم الادوات الكل واقتصادهم يطلع خير من تونس، ولكن ظاهره الهجرة موجودة لانه فما اشكال، لانه العالم ماشي في توجهين مختلفين. من جهة تجي تقول المواطنين العالم راهي ولات عندنا عولمه، العالم قرية صغيرة اتنقلوا كما تحبوا. من جهة تجي تعمل جدران حول اوروبا. واضح. اللي هي ايطاليا وفرنسا والمانيا، وهذه مشكلة اوروبا لكن هذه كاين مشكلة صحيح. نحي الفيزا توا تشوف الهجرة تو تقف، بالرغم اللي الناس مش باش تفهمني راهو نقول هك نحيوا les visas. يا اخي سامحني، اوروبا مش حلت les visas رومانيا ولا البانيا؟ رومانيا والبانيا راهو كانوا فقيرين كيما تونس. يا اخي صارت هجره للدرجة هذيك؟ ما صارتش، بالعكس البانيا اللي تبع كان يتذكر في التسعينات واحنا نتبعوا برشا الرايون وكل، تتذكروا القوارب نتاع الالبانيين اللي يحبوا يعطوا لايطاليا اختفاوا. علاش؟ لانه الابواب فتحت، ما تنجمش تجي للعالم للناس تقول لهم العالم مفتوح، الفرنساوي والالماني والطلياني والاسباني يتجول وين يحب في العالم. واضح. اما التونسي والمالي والمغربي والمصري ما ينجمش يمشي لايطاليا. واضح. المسالة عميقة. زياد بايجاز سامحني، مراد يعلق قال يلزم المزايده السياسية تهز يدها على الموضوع هذايا، على خاطر كي باش نحلوه باش نعرفوا راه وقت بن علي كانت الهجرة السرية، ال10 سنوات نتاع الحريات والديمقراطية والتداول على السلمي على السلطة كيف نفس الحكاية والعباد قاعدة تهاجر. السنوات قيس سعيد على اساس سنوات استعاده الامل، ولكن نفس الوضع. حان الوقت انه يتهز الموضوع هذا عليه المزايده السياسية، كل طرف يجي يحكم يشكب على الاخر، وننظروا للملف هذايا النظرة العميقة في البحث عن البدائل وإلا لا. أنا باش نسترشد بآراء المختصين. أنا قريت نص هام لمحمد الجويلي واللي انتبه إلى أنه الأخطر في الموضوع توا أصبحت هجرة العائلات. اليوم ثم العائلات كاملة هي اللي ولت تهاجر. هذا جديد. ويفسر هذا، يقول هذا إذا دل على شيء يدل على غياب الأمل. نحب نلاحظ أنه في 2019 انما عند عموم التوانسة مع انتخاب الرئيس قيس سعيد أمال وأحلام كبيرة، فهمتني ياسر، في إصلاح ما تهدم والتقدم إلى وضع فهمتني أفضل، لكن النتائج كانت عكس المتوقع مما أدى إلى إحباطات أكبر. وباش نربط بالموضوع اللي كنا نحكيه فيه قبيلة نتعلق بالقضاء، واستوقفتني كلمة مراد هامة وقت اللي قال شعبيا الرئيس قيس سعيد راهو كاسب معركته ضد القضاة، وهذا صحيح. علاش؟ لأنه الناس قاعدة تعاني من القضاء، من البطء اللي في القضاء ومن الفساد اللي في القضاء. فالمنطلقات بتاع الرئيس قيس سعيد ماشي منطلقات فهمتي غلط، لكن الغلط هو الوصفة اللي قاعد يقدمها فهمتي للإصلاح. تحب تصلح فهمتي للقضاء الرقمنة، تحب الناس اللي باش يعاونوك فعلا على إصلاح القضاء هما الرئيس جمعية القضاة التونسيين، القيادة فهمتني نتاعها وعلى رأسها فهمتني أنس الحمادي اللي هم من قبل 2011 كانت هذه المعركة الأساسية فهمتني نتاعهم، والاستماع فهمتي لهم باش يكونوا فهمتي عون ليه، مش تحويلهم إلى أعداء واتخاذ قرارات اعتباطية تضر ولا تنفع. واضح. في seconde سيدي عبد الستار، الهجرة في العشرينات بجد كانت فما هجرة عكسية، كانوا طلين يجيوا لتونس. كانت هجرة عكسية عندنا اسبانيول، المالط وطلين يجيوا لتونس. ديما الناس تحكي على الايطاليين برك، لا كانت اسبانيول، كان كل واحد عنده خدمة نتاعو. اسبانيول مثلا خاصة يدقزوا دقازات ويبيعوا تنتنا وكذا. المالط كانوا يسوقوا الكرارت والطلاين كانوا يخدموا في الفلاحة، يخدموا في الديار وكذا، ونساهم يخدموا. الطلاين يجيوا يهاجروا لتونس باش يخدموا في الديار. نساهم كانوا يخدموا في ديارنا، كانوا يخدموا في ديار التوانسة. سنوات 20 و30 حتى الأربعينات. واضح. يلا سيدي يلا نجيب الجزيري راهو اللي فيه هذايا الحماس راهو يعكس رومانسية هو في الحقيقة. وشهد ذات مساء، ذات يوم من الصيف الرائق يتجول مع حبيبة قلبه وكان يغني لها التالي على شاطئ البحر في قليبيا. كان يقول لها في الكلام هذايا ويذكرها بأهم مقولات السيد الرئيس قيس سعيد. وعلى les Indiens ونقعدوا في الاجواء الرومانسية. تحية للتوانسه اللي عايشين في كندا واللي هما عندهم un été indien magnifique، اللي عايشين في كندا شهر سبتمبر فيه الوان خاصة جدا، تتناثر الاوراق يعني بين صفراء وحمراء. حتى ما حبيتش تقول صفراء وحمراء قدام هو سبتمبر l'été indien، سبتمبر. يلا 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 نجيب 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 يلا يلا نجيب يلا علق لي اش كانت الظروف بتاع الدورة هذه؟ والله ساعة منصورة ولا Petit Paris ولا ما تضغطوش عليه، خليه. كلماتنا في الحب تقتل حبنا، ان الحروف تموت حين تقال. الله الله الله، راهو ما تقولوش راهو متوحش برشا. الحب ممارسة مش حديث، الحب فعل مش حديث. ولهذا الرجال التونسي مش كذابه، الصدق في القول وخلاص في العمل. يلا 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 واسمع ورد بالك، راهو نجم غدوه يجيب لك ولي بن عروس، راهو يعطيه مثال على. يلا من الرومانسية نمشيو للفلوس، تو تقعد لكم برشا الرومانسية. يلا نمشيو للشهر. يلا 58 دقيقة على IFM، émission impossible. كل يوم تلقاونا وتنجموا تشاهدونا زاد على IFM في اليوتيوب، تنجموا تشاهدونا ايضا على page IFM مش هكا على الفيسبوك سي مراد في النقل، وبعض المقتطفات على الانستغرام و bientôt على تيك توك بقدرة الله. على تيك توك اللي باش يامنوا مراد عن طريق صفقة انجزها هو مكتب دراسات وفلوس ووساطة. مراد عندك تيك توك؟ لا ولا ما عندي تيك توك. عودة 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 نجيب ربي، عودة عودة كيفاه عودها. مراد عندك تيك توك؟ لا والله ما عندي. هذه الحق تجاوزت للاحداث في تيك توك، غلبني ما نجمتوش. تيك توك، انستغرام، فيسبوك، كل ما هو موجود على الشاشة اللي هو في l'écran باش نلقاوه كل يوم زاد في فقره خاصة les dossiers de l'écran مع غفران. ايش عندك في ملفات الشاشة اليوم؟ نهار الجمعة الصفحة الرسمية لرئاسة الحكومة كانت قد هبطت منشور يفيد أنه رئيسة الحكومة نجلة بودن استقبلت السفير الكندي بمناسبة انتهاء مهامه، واستغلت نفس الفرصة باش تقدم التعازي للحكومة وللشعب الكندي بوفاة الملكة إليزابيث الثانية. الأخبار هذا خلى برشا توانسة يمارسوا هوايتهم المفضلة واللي هي التنبير، اللي قال تستقبل في اللي مراوح يا والله حويل، في راجلها مسبول وهي تبكي على مسعود، واللي قال إيش مدخل كندا في بريطانيا، وغيرها من التعاليق اللي كلها سخرية، خاصة من تعزية رئيس الحكومة للسفير الكندي. ولكن اللي ما يعرفوهوش برشا ناس انه الملكة اليزابيث هي ملكه 16 دولة على غرار المملكة المتحدة، كما استراليا ونيوزيلندا وكندا وغيرهم. كان تحبوا نجموا نحكيو على السلطة اللي كانت تمارسها الملكة اليزابيث الثانية في كندا. فما برشا ما يعرفوش زاده انه كندا كانت مستعمرة بريطانية قبل، والملكة اليزابيث ما زالت ترأسها. فنيا الملكة اليزابيث هي صاحبه السيادة على الديمقراطية البرلمانية والنظام الملكي في كندا. المسؤولين الحكوميين والمواطنين الجدد يقوموا بتأدية القسم للولاء لها. سياسيا الملكة ما كانتش تلعب دور كبير باعتبارها تجسيد لدولة كندا، وهذا يفرض عليها انها تكون محايدة في المسائل السياسية. شفت سيدي عبد الستار اللي يعجبوني في الفيسبوك التوانسة، جزء من التوانسة يرميوا رواحهم plongeon عربي، طاحوا يضحكوا على رئيس الحكومة كيف تعزي في وفاة الملكة في سفير كندا، اش دخل كندا في الواحد؟ هنا المشكلة أنه كان ممكن يعني عندهم الأدوات العصرية، يحط في جوجل يحط كندا، طيب يعرف اللي كندا ما فيهاش رئيس، فيها رئيس حكومة منتخب من طرف البرلمان، وما عندوش رئيس، ما عندوش رئيس دولة، وبالتالي فركس ينجم يفهم اللي رئيس الدولة ويلقى مكتوب هذا noir sur blanc انه رئيس الدولة هو ملك انجلترا الجالس على العرش الانجليزي. هذه في اطار ما يسمى تجمع الكومنولث. مش كلهم الكومنولث هي ملكتهم. ساعة مش الكل الكومنولث، ملكة بريطانيا هي ملكتهم. أيوة. نحبك تجاوبني شكون هم اللي ملكة بريطانيا كيما كندا ملكتهم، والكومنولث هذايا تجمع قانوني ولا تاريخي جرات العادة الدول اللي كانت مستعمرة من طرف بريطانيا ضمن منظومة الكومنولث؟ شنو تجمع قانوني؟ هو تجمع مؤسساتي فيها برغبة الدولة اللي تحب تشارك فيه. أيوة. بمعنى أن فما دول كانت موجودة كانوا في العدد كانوا 54 في بالكل ونقصوا، وفما تويكا من اللي توفات إليزابيث الثانية وتولي شارل الثالث، فما 4 دول اللي تابعة قررت باش تعمل استفتاء. باعتبار انه كان ولائهم لجلاله اليزابيث بالنسبة لهم لشخصها. تويكا كي جا شارل بالنسبة لهم الحسابات تتبدلت. شكون هذوما؟ فما 4 دول في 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 شو اسمه في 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 اسيوية، معنا قرب نيوزيلندا، ناويين يعملوا استفتاء ويشوفوا يقعدوا تحت التاج البريطاني والا يخرجوا كجمهوريات. معناها اختيارهم الشخصي، معناها ماهيش وهي في وقت ما راهو للتاريخ حتى فرنسا طلبت باش تنضم الكومنولث وكان فما نقاشات وكان رفض من طرف الحكومة الانجليزية، وهذاك علاش فرنسا مشات، رئيس الحكومة الفرنساويه مشى لايطاليا وعملوا الاتفاق نتاع السوق الاوروبية المشتركة. هذا مش يعملوا الثقل نتاعهم هما زاد. يعمل في الدعاية للعرش البريطاني توا، ورد الفرنسيس حبوا يدخلوا تحت العرش البريطاني. يعملوا على كيفه سي عبد الستار. مش على كيف يشوف الوفاء، انا ماهيش انا كتبت التاريخ. جماعة تيك توك كلهم هكا، جماعة شنو سي نجيب؟ لا مش تبعهم سي عبد الستار بي، ماهوش تبع شنو، ماهوش تبع شنو، عاود انطق خيل، مش تبع شنو؟ مش تبع التيك توك. تيك توك. انا برهان نقترح عليك انك تعمل مع خليل الفار. نجموا نعاودوا نخرجوها. هي شنو قال بالضبط وشكله ولا خليلو. الاخبار الثاني في ملفات الشاشة غفران. الايامات اللي فاتت خرجت تصويره لليدي الشاشة العربية ميرفت امين وهي حاضره في عزاء المخرج المصري علي عبد الخالق. التصويره عملت ضجه كبيرة على شبكات التواصل الاجتماعي، واعتبر البعض انه التصويره تبرز كمية الحزن والتاثر على وجه ميرفت امين، ولكن الموضوع ما وقفش لهنا، بل وصل لحد التنمر عليها ومقارنة التصويره اللي قاعدة تدور وتصور قدم لها وهي صغيرة. مراد، ممنوع في العالم العربي في بيئتنا الاجتماعية أنه نكبروا وأنه تصيبنا الشيخوخة، خاصة كي نكونوا فنانين، كي نكونوا ناشطين في الحقل العام. يعني بتشوف حملة التنمر اللي استهدفت ميرفت أمين في زوز أبعاد. هاو ربي طاح فيك على الشيء اللي عملته، وش عملت الله أعلم، لأنها مثلت في السينما. وألجي الشيخوخة في مخيلتنا عقاب. هو راهو شيخوخة المرأة تختلف على شيخوخة الرجل. صحيح. وهذا إشكال حضاري من أهم الإشكاليات اللي صايرة في العالم. يعني القيم الفلسفية والقيم الاجتماعية اللي تجمعنا ماشية نحو ما يمكن هي الكلمة خايبة، معناها السلعنة، la marchandisation des corps. معناها فما un modèle نتاع نساء، خصوصا في التطور نتاع في العوام الاخيرة نتاع الجراحة عموما، نتاع نساء لازمهم يقعدوا كيما كانوا عمرهم 35، كيما 55، كيما 75. فما بعض الامثلة الرائعة مثل جين فوندا مثلا، بالرغم اللي تو دايرت تعاني في مرض. شارون ستون اللي خرجت تصويره ما نجموش نعديوها برهان، تجاعيد. الهيكا لا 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 لا، هبطت التصويره ما فيها حتى تجاعيد. هبطت التصويره من غير هدوم كبيرة d'ailleurs. هي تتشمس وقالت no make-up يعني، وما عملت حتى عملية على حتى بلاصة. لكن اليوم النساء يعانيوا اكثر من الرجال، انه فما ديكتاتوريه الجمال وديكتاتوريه الشباب. ولا يحق ولا ولا. لا لا. اما نادية الجندي ولا ميرفت امين؟ نادية الجندي. نادية الجندي. شفت التصور بتاعها كيف؟ نادية الجندي اختارت انها تجدد الشباب نتاعها، يعني هذاك اختيار. ولا المشكل فيش انه راهم quel que soit نادية الجندي ولا ميرفت امين زوز يتنمروا عليهم نفس العباد، يعني كان جدت الشباب نتاعها هاي كبيرة وما شبيها ما رجعتش ربي وحاسبه وعامله الصبيانيات والعمليات التجميل والكل، وميرفت امين اللي اختارت انها تخلي جمالها الحقيقي وهي ماهيش مطالبه finalement انها باش تمشي العزاء وتعمل ميك اب. يعني كيفاش تعديت صغرك مع نادية الجندي؟ صغري انا صغير علي، اصغر مني برشا، ولذا انا احكي لي على تحية كاريوكا، احكي لي على اكبر منها برشا سي عبد الستار. جبني. انت نجيب نعرفك من المعجبين برشا ميرفت امين وتتبع لها افلامها الكل. انا هو احسن فيلم عند ميرفت امين انت اللي قعد راسخ في ذاكرتك؟ مرقان، احمد مرقان. والله يطلعها، والله يطلعها. اي باهي، اعطيني فيلم ثاني. برشا افلام. يلا. هكا المحاميه مثل فيها زاد محامي. لا، فما فيلم نحب ننصح به العباد، en tout cas فقره غفران باش تنصح الناس يتفرجوا في التلفزة اذا كان يحبوا يتفرجوا على ميرفت امين، يتفرجوا فيها في زوجة رجل مهم مع احمد زكي، فيلم عظيم. وعلى فكرة تعرف زياد يقريوا فيه في كليات الشرطة في مصر، أكاديمية الشرطة في مصر، بالطبيعة في إطار برامج تأهيل لرجل الأمن، يوريهم في زوجة رجل مهم. ملا فيلم وملا إبداع. إن شاء الله يجي الوقت ونزيدوا نحكيوا عليه أكثر. عندي خبر ما يسالش، رغم أنه خليل يشير بأيديه أن في الأمر مال وفي الأمر نقود كثيرة ومال كثير، لكن باش تواصل الخبر الأخراني غفران. في نهاية الأسبوع تفاجأ جمهور سعد المجرد بزواجه من صديقته مديرة الأعمال الغيثة العلاكي. خبر زواجه كان عنده نهارين يدور على مواقع التواصل الاجتماعي، إلا أنه ما كانش مؤكد حتى اللي نأكده سعد المجرد بنفسه عن طريق story انستغرام قال فيه: أطلب من الله أن يجعل زواجي خطوة مباركة. الأخبار لهنا يعتبر عادي، أما مش العادي أنه وسائل الإعلام المغربية أفادت أنه والدة سعد المجرد الممثلة المغربية نصها الركراكي أكدت لهم علمها بالخبر من منصات التواصل الاجتماعي ورفضت التعليق على الخبر وجاوبتهم أنه بالكشي ولدها حب يفاجئها. عرس وما قالش لأمه، تعملها ستورة؟ لا أبدا، jamais. سعد المجرد انت توافق انه عرس؟ سعد المجرد عرس معناتها مراد صغيري باش عرس، انتهى، هذا هو اللي نجموا نخدموا به. سعد المجرد كان جات الدنيا راهو اغلب الاذاعات مقاطعته وبعض القضايا المنشورة ضده. انت مع مقاطعه، انت مع مقاطعه هو غفران نفس الشيء. هو déjà تزوج يعني صديقته الوحيدة يمكن اللي وقفت معاه. لا قرينه البراءة، اما فما معناها تلمهم حاجة بحث حاجة بحث حاجة، فما quand même برشا دلائل تدل انه ماهوش نظيف. ندعي له بالهداية. يلا النشرة الجوية. بعد شوية مكملين في émission impossible مع برهان بسيس على IFM احلى راديو.